شوف شوف ضايع امه ديال العباد. معاك. السلام عليكم المغرب. هنايا لاكثر من ساعتين، اكثر من 2 سوايع وبنادم كيتسنى. كاين اللي مشى عليه ال train وباقا الدنيا محبوسه. يعني والله الا بزاف دخلنا الشوهه، والله الا الشوهه، والله الا الشوهه، الشوهه بزاف دخلنا. شوف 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 شوف، بنادم كيموت، بنادم كيموت في الباب. وحق الله سمع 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 غوات سمع. الو. بيبي ما كاينش، mauvais service. ملي دوينا مع الدريه اللي شدات الفلوس كتقول لنا حكا عارفه هادشي غيوقع، ملي عارفه هادشي غيوقع ما تاخذش من عندنا الفلوس. يعني ماشي مقطعين الفلوس، راه ماشي لاقينهم صداقه. بيفي ما كاينش، الماء ما كيجيبوش لينا، حاطين الكراسة ديال الدراري الصغار وسط من الطريق، ما انت مريح ما انت مفرج. كدوي مع السرباي ولا شي لعيبة كيحط لك في كنينات كيكمشها ليك. واش حنا مخلصين فلوسنا باش ناخذوا هكا؟ راه ماشي service هذا. وزيدين كيدخلوا بنادم حتى بنادم ولا مريح في الطواليت، حدا الطواليطات فين مريح. كدوي مع شي واحد يجيب لك الماء، شي واحد ياكل، شي واحد ما كيستقبلك. يعني ملي عارفين هذا المشكل غيوقع ما غاديش ما ياخذوش مع الناس فلوس، يدخلوا les personnes على قد شحال، مثلا يقطعوا مثلا 40 personnes يوكلوا 40 personnes. في والو. انا خديت كاس حطيته في la machine باش نخدمها، باش ناخذ الكافي ديالي، طفى عليا في وجهي. يعني راه ماشي service هذا. هاي I was يا vrai اللي كيقول باللي المغرب، عفوا الدول الاوروبية كاملين فيهم الحفاري، c'est vrai هانتو، ولكن ما فيهمش هاد الكوارث. هادي غنصنفوها كارثة طبيعية دابا. هانتوما هانتوما هاد التبادله، ها هي fan zone ديال طنجه، fan zone ديال طنجه.